السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. donc اليوم جيت نهضر لكم على الموضوع اللي وعدتكم انه نهضر لكم فيه، سي لا فاليز ديال لا ماتيرنيتي. شنو غادي نديو ان شاء الله لو جور جي فاش غنجيو نولدو لينا والخنيفيس ولا الخنيفيسه اللي غادي يتزاد ان شاء الله. دونك انا غادي نبدا لكم من الداخل وحنايا خارجين. داكوغ. دونك لو بلوس امبورطون سي لي كوش دو ماتيرنيتي. هادوك لي كوش دو ماتيرنيتي اسيي دو تروفي واحد لا كاليتي اللي تكون مزيانه. ايفيتي دوك لي كوش لي رقاقين اللي كيتجمعوا في الجنب، حيت كاين بزاف ديال لي مارك. انا جو بريفير دوك لي كوش العراض ولا لي كوش سليب ولا لي كوش اللي كيتسدوا كاريمون ديال لي زادولت. داكوغ. بوغ ايفيتي توت فويت ديال لو سون في الجناب وما يتكلفوش لينا ان شاء الله حويجاتنا. دونك بوغ ان اكوشمون نورمال généralement la patiente كتنعس اون نوي سي سوفيزون. حنا ما نهضروش على العيالات اللي كيبغيو يجلسوا 3 نويتين، انا كنهضر على الناس اللي عندهم ان اكوشمون كي نورمال. دونك جينيرالمون 24 اور سي سوفيزون. لا سورفيونس ديال المراه من بعد الولاده، وكنشوفوا لو سينيومون الدم ديالها واش مزيان، الطونسيون واش مزيانه. الا كان كلشي مزيان راه تقدر تمشي لدارها في 24 ساعه، راه كافيه جدا. دونك هذيك لا نويتين ان شاء الله غادي نوجدوا ليها في لا فاليز 3 ديال لي كولوت، 3 ديال سليبات ديال القطن. داكوغ. وما يكونوش مزيرين عفاكم، وما يكونوش دونك قلنا قطن، ما يكونش نيلون، ما يكونوش مزيرين. و وسميتو بالنسبه هذا لا كاليتي ديال الثوب ديال السليبات سي تري امبورطون. حاولوا عفاكم اي حاجه كتعلق بالداخل شوفوا لا كاليتي اللي تريح لو كور. لا سوتيان لا سليبات ضروري ما نشوفوا اون كاليتي ديال القطن، حتى لي زانفيكسيون كيقلالو وكيكون لو كور ديالنا واخد راحته. دونك هادشي بالنسبه لي كولوت لي كوش. نطلعوا لي بيجاما، غادي نديو معنا دو بيجاما بوغ نويتي كافيين. دونك دو بيجاما، اختاروا بيجامات اللي ديال القطن حتى هما، شي حاجه اللي يكون فيها لو كور مرتاح. دونك داكشي ديال الحجر وهذا شوفوا شي حاجه اللي ترتاحوا فيها وصافي. انا ما ندخلش معكم في لي ديتاي. دي معاك اون تروس دو تواليت ديالك بيان سور، ما تنسايهاش. حنا العيالات دائما كنبغيو نكونوا زوينات ان شاء الله، من سورتو غيجونا لي فيزيت من بعد لاكوشمون، غادي خصك ضروري تكوني زويونه. وهذا دي معاك لا تروس ديالك دو ماكياج، دي معاك اون تروس فيها ديودورون ديالك، لي كريم هيدراتونط اللي موالفه كديري. وما نساوش واحد لا سيرفيات ديالنا. الا كنا في شي بلاصه اللي تسمح لنا انه نديرو الدوش، نديو ان بينوار ديال الدوش ديالنا. مثلا حنا في لا ميزون داكوشمون ديالنا المراه الا بغات تدوش سي ان شوا، كدوش لو لوندومان ديال لاكوشمون. سورتو انه المراه في لاكوشمون كتعرق وشحال من حاجه، اي دي فوا داك لو نيتواياج سوبرفيسيال ما كيقنعهاش، كتبغي دوش من حقها. داكوغ. دونك فوالا هادشي اللي غادي نحتاج بالنسبه لا مامون. اجيو لو بيبي الخنيفيس. دونك بالنسبه لو بيبي غادي نديولو بيان سور لو درا، لا كوفرتور ديالو، ان باكي دو كوش. شوفوا اون بون كاليتي دو كوش اللي ما ديرلوش لاليرجي، دو بريفيرونس دي كوش ان كوتون. انا جو نبو با سيتي دو مارك. شوفوا لا مارك اللي كتشوفوها بانه مزيانه وما كديرش لي زاليرجي للبيبي وما كديرش الطياب. داكشي راه كيكون اونتر لي مامون، سي ريبوندو اونتر لي مامون. غادي نجيبوا له اون تروس ديالو دو تواليت. داكوغ. اي غادي نجيبوا له واحد اللبسه اللي هو في لي بروميير 24 اور 24 ساعه الاولى ديال الزياده ديال البيبي خصو يلبس مزيان، حيت كيكون فواحد درجه الحراره في وسط الكريشه ديال ماما. منين كيخرج ما يمكنش، واخا الصهد حنا علينا ولا البرد علينا، حنا نوضو نلبسو على هوانا. نو يفو لو كوفرير مزيان. غنجيبوا له لو بوني للرويصه، حيت اول حاجه كتشد لينا الفزاك هي الرويصه. دونك غادي نجيبوا له لو بوني الرويصه، دي غون باش ما يقمش راسو. اي نجيبو مايو من التحت سون مانش، واحد دومي مانش، واحد بلي مانش، اون غرونويير، لو درا اي لا كوفرتور. داكوغ. بالنسبه للتقمات سي ان ديبا اوسي. انا ما نقدر نقول لكم لا سي جو سوي بور لا سي جو سوي كونتر، مي سا ريست زعما ان شوا ا فو فير. كاين دي جون كي تروف كو كتريح البيبي، كاين دي جون كي ديز كو لا راه سا اوغمونط لا نيرفوزيتي شي لي بيبي. دونك انا هذاك الشيء كنخليه لكم نتوما، حريه شخصيه. غادي نجيب له اوسي باش غنديروا له ان شاء الله لو سوان ديال الكوردون. بغيتو تسناو حتى وكان يعطيوكم لوردونونس في لا ستركتور فين غتولدوا، سي كوم فو فولي، مي سينون سي كونو. زعما غادي تاخذوا له ان سبراي في بلاصه اليوزين، حيت اليوزين كيجلخ
دو احمر خذوا له ان سبراي اللي بحال اليوزين مي كيكون ترونسبارون. دونك هذاك ما غاديش يجي الخو، هذاك باش غديروا له لو سوان ديال الكوردون اي دي كومبريس ستيريل يكونوا عندكم في الصاك. ابري الا هما غيزيدوكم شي حاجه في لوردونونس مزيان ما كاين باس. داكوغ. دونك فوالا هادشي اللي غادي يحتاج لو بيبي. ابري واحد الحاجه اوبسيونيل، ça dépend فين غادي تولدوا. je préfère que vous ramenez quand même votre taille oreiller يعني الغشا ديال المخده ديالكم بيرسونيل وواحد لو دغا ديالكم بيرسونيل. داكوغ. دونك هادشي اللي غادي نحتاجوه في لا فاليز ديالنا دو ماترنيتي. اي بالنسبه لا مامون خاصك قبل منين توصلي للساتيام موا كيف ما وريتكم في النصائح ديال استعداد الولاده، خاصك تماسي لو بو سان ديالك، الراس ديال البزوله ديالك خصو يتماسى باش الا كان عندك شي مشكل مثلا الراس ديال البزوله صغيور بزاف ولا امبليكي ولا هذا، خاصك تفكري في لو بيبي ديالك النهار غادي تزاد كيفاش غترضعيه. الا ما كانش ممكن ترضعيه في لو سان ديالك الوغ يفو بريفوار نشريو ان بيبرون للبيبي. اي ديك الساعه راه غادي تختاري الحليب اللي غادي تعاوني به ان شاء الله، ولا كاريمون غادي نديو معنا ان تيغلي. انا جو بريفير، انا كنشجع دائما لاليتمون ماتيرنيل، دونك جو بريفير انك دي معاك ان تيغلي او كان عندك هذاك المشكل ديال لو سان. راه كاينين سوا دي بو سان في لا فارماسي كيتحطوا على لو سان ديريكتومون كيرضع البيبي، ولا غناخذوا كاريمون ان تيغلي وغادي نجبدوا الحليب ياك ونعطيوه له في لو بيبرون ويرضع. مي يا با ميو كو لاليتمون ماتيرنيل ويا با ميو كو داك لو كونتاكت اونتر توا اي طون بيبي. ونتمنى انهم العيالات يفطنوا شويه بالاهميه ديال الرضاعه الطبيعيه. وهذا الموضوع هذا هو ان شاء الله اللي غنهضروا عليه المره الجايه. نتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف، واللي عندها شي تساؤل ولا شي موضوع بغاتنا نهضروا فيه مرحبا بكم وعواشركم مبروكه، والى اللقاء في الحلقه القادمه. بسلامه.